عليكم شوربة الشعير بالدجاج بنينه على الاخر. donc اول ما بديت حطيت شوية بصل، طماطم كعب قصيتها، وشوية دجاج. donc زدت شوية عدس، شوية حمص، مغرفه طماطم، ما كثرتش باش ما تجينيش مطمطمه برشا. كالعادة ساعة ساعة نمرق هكا بشوية ماء. عملت فلفل احمر، شوية ملح، بسبيس. جربوا البسبيس مع الدجاج وتفكروني. عملت شوية كليل، شوية زعتر وشوية كركم. هذه الشوربه. donc بالنسبة للشوربه انا خذيتها على شيره ومن بعد غسلتها بالقدا حتى لين الماء يولي نظيف، ومن بعد ما نصفيها نزيد الشوربة هذيك للطنجرة متاعي ونمرق بالماء ونخليها تطيب في عقلها. بعد عندي معدنوس congelé زدتو. انا نعملها consistante هكا عقدة، تكون هكا حضرت، تكون وجبة مشبعة. جربوها كنت تحبوا مع سليطة، وصحة وبالشفاء.